السلام عليكم، مبروك عيدكم. كي دايرين؟ كصبحتوا مزيانين؟ عيدتم مزيانين؟ المهم ها هو العيد ديالنا، حنا عيدنا حتى حنا معيدين، حتى حنا معيدين، كلشي راه معيد. قول لي شي واحد ما راهش معيد اليوم. مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة وباش تمنيتو. المهم هذا هو العيد ديالنا حنا فاميليا. المهم غادي نبين الوجوه، غادي نبين النصوصه. العالم قابلين التليفونات. خوي اتاي بشرى، خوي اتاي. كيف كيف الحلاوة ولا؟ لا، هذاك بلا نعناع وهذاك بالنعناع. لا، هذاك خليه التالي، هذاك ديالي بلا نعناع. انت ما حملتش بلا نعناع. المهم قلبي هذاك. ليلو تا هو راه معيد، تا هو راه معنا في الطابله. قلبتي؟ لا، شتو ليلو تا هو معنا في الطابله. المهم هذا هو العيد ديالنا، الفطور ديالنا تاع الصباح. حنا يلاه جينا بالجامع صلينا وغادي نفطرو. mais هادشي اللي وجدنا، وجدت انا ومرت خويا. هذا هو الطابله ديالنا. Calle Albarracín. Calle Albarracín, sí. ¿No? هذاك راه درتو بالنعناع وهذاك درتو بلا نعناع. Sí. No, no me acuerdo. Yo creo que el metro. San Blas البنات عاد también. راهم. Sí. Sin mancas. Sin marcas. محمد خويلو بلا نعناع. أنا لا. نمشي لهم درك. لا، هو كاين بلا نعناع. اللي يشرب مرة مرة. لا ياس، انا عمرت براد هذاك عمرته. ما يعجبو بالنعناع هو. العيلو. راه يشرب، جيني ندير لك شي نخلط لك سانشي. لا، فيه النعناع بزاف، دير لها بلا نعناع. مزيان مزيان. راه يعجبو بالنعناع، خا قال ما شربش. الحلاوة. ما مشي الحلاوه. ماشي الحلاوه، الخضار، الحوايج الخضر قولوا له نقص بهم. لا، يعني نعم، ماشي كاع. لا، راه يعني المهم حنا كنتحلفوا على النعناع، شكون يشرب النعناع، شكون يشرب النعناع. ايوا هذه هي الصحه، قلت لك الصحة والسي. يقول لك النعناع اتاي اللي كان ما فيهش نعناع ما يعجبنيش، يجيني داير بحال الماء يشرب، راه يشرب. دير ديك الورقة ديال النعناع يعني كثر وصافي. الياس العصير. الياس شاي. لا، العصير لا لا لا. نتبعكم راه من نواقر القرعة انت ما تبقاش تدخل للدار. بقاش تدخل للدار صافي، قلعوها له. المونادا. ها؟ الحوايج. واش راه راني نسجل. عاجي ولا راني نفطرو. ماشي فتحها هادي والبطاطا. اخواتاتي راني رجعت معكم صافي. رحنا كنديرو الغدا ديالنا اليوم. رحنا نديرو الغدا، حنا متجمعين العائلة ورحنا كنديرو الغدا ديالنا. راني درت اللحم ديالي يطيب. المهم وراكم معنا اللي درتو نهار العيد غادي نوريه لكم. راني درت اللحم ديالي يتقلى. المهم اللي درتو غادي نوريه لكم. هادشي اللي كان اخواتاتي ورينا. نوجد هنايا البصله، كررت البصله واللحم ديالي ها هو هنا يطيب. المهم وغادي اللي درتو غادي نوريه لكم. هادشي اللي كان. المهم هادشي اللي كان اخواتاتي. المهم العائلة كنا متلمين، راكي عارفين نهار العيد كتكون تبارك الله العائلة كاع مجموعة، والله يخلي كل واحد عائلته. وهادشي اللي كان اخواتاتي. وبنادم هذاك النهار تاع العيد كيكون فرحان، يكونوا الوليدات يكونوا كاع مجتمعين العائلة، يعني كل واحد الله يخلي له عائلته ويخلي له وليداته. المهم هادشي اللي كان. ما كنعرفوا السلطة كل واحد باش كيديرها. المهم السلطة يعني راها معروفة، يعني كلشي كيعرفها، كتجي زوينة تبارك الله. وهادشي اللي كان. سمحوا لي خواتاتي، التليفون كان يصوني. المهم هادشي اللي كان. المهم اخواتاتي، ها هو جات كنقولوا البلاطو الكبير الرئيسي الكبير، هذا هو الطبسي. المهم هاد اللحيمه اللي كنتو تشوفوني درتها في الطنجره، درتها طيب. المهم هذا هو اللحيمه ديالنا، هي طابت تبارك الله تبارك الله، جات زوينة زوينة بزاف. واللي شافها وتشهاها يسمح لنا بزاف، كثرة اللي تكون محمه. المهم حنا كنقدموا معكم كل شيء، كان داكشي اللي كان معنا ما غادي نديرو، هادشي اللي كان. المهم هذا هو النهار ديال العيد ديالنا، وراه نشاركو معكم هذاك الشيء اللي كان. ونتمنى يا ربي كيعجبكم الفيديو ديالي تاع العيد. المهم واخا راني درتو شوية retard، يعني طلعتو شوية retard، حقاش راني كنهضر، يعني كنقول من بعد هنايا في هاد اللقطة التالي كنهضر من بعد ما يكونوا الناس. المهم هذا هو ال final ديال الاخير ديال النهار ديالنا تاع نهار العيد. رحنا صافي درنا الميريندا ولا ال goûter عاوتاني، هذا هو ال final. صافي درنا الميريندا ديالنا وصافي، وكل واحد مشى لدارو وصافي كمل النهار وكمل نهار العيد. ونتمناو يا ربي العام الجاي هذاك الشيء اللي كنطلبو سيدي ربي العام الجاي يكون نهار العيد حتى هو زوين بحال هذا. وهذا الشيء اللي كان، كنقول لكم بقاو على خير الى الفيديو الجاي ان شاء الله.